السلام عليكم ورحمة الله، كيف حالكم يا جماعة؟ رجعنا لكم بحلقة جديدة من رمضانية بندريتا، وهذه الحلقة الأخيرة مع ضيوف مميزين جدا جدا جدا، أنا أحبهم مرة، صهيب قدس وإسماعيل الحسن. حياكم الله في القناة، نورتم والله. النور نورك. هنا انت هنا. نورتم. ايوه انت هنا. نورتم والله، نورتم القناة، والله اني احبكم مرة كثير. الله يسعدك يعني يا اخي، والله احنا اللي سعيدين بوجودنا في قناتك صراحة. الله يسعدكم والله. وبرنامج مراتب يعني برنامج مميز، ان شاء الله يفوز برنامج السنة. بس مو تصبيره احسن؟ لا، كلها المركز الاول ان شاء الله. عند مين؟ مين اللي بيفوز؟ انا اسوي حفل، ما عليه. كفو، خلاص اعتمدها. ايه اعتمدها خلاص، الاول ما عليك. اعتمدها عشان انا بسوي في قائمة بسويها في مراتب ارهب جيمرية في العالم. حلو. الوطن العربي top 5 كامل. ممتاز ممتاز ممتاز، حلو حلو. الاسئلة ترسل لي اياها على الواتس ولا كيف؟ لا. طيب انتم عارفين فكرة الفيديو، عارفين فكرة الفيديو، من سيربح المليون. في 15 سؤال حتى توصلون للمليون. في عندكم ثلاث مساعدات، حذف اجابتين، الاتصال بصديق، ومساعدة الجمهور. تمام؟ طيب قبل ما نبدأ، ارقام حساب. أيوه. الحساب حقي وحسابه عندك. ايوه. احنا اتفقنا من بدري. أيوه. انا 75% من المبلغ وهو حياخذ. أيوه. 25. ليش؟ شوف علني قاعد يقول. ما اتفقنا قبلها. ما اتفقنا، ارجوك حول لي انا على حسابي لحالي. ايوه. وبعدين انت تعطيه. انا اعطيك كامل، انت تعطيه، ايش رايك؟ اعطيك 75% بس. منفوز. حول لي اهم شيء منفوز. يلا. حلو حلو خلاص. تمام تمام. طيب جاهزين؟ جاهزين ان شاء الله يا رب. يلا السؤال الاول، ايش هو الشيء اللي كل ما تاخذ منه يزيد؟ حساب البنك، العمر، الحفرة، البئر. الحفرة المفروض، بس هو ما يزيد. نركز نركز نركز، حتى لو انت عارف الجواب نركز. يا سلام، حلو، ركز. مليون هذه تكتيك. اي والله، بس هذه الحين بالمية الظاهر. بس هذه 100 ريال. بس يعني كويسة تخارج. حلوة. اي اي. الحفرة، الحفرة يا صهيب. انا اقول الحفرة لانك انت لما تاخذ منها بس ما تزيد، تكبر. تكبر. بس بس ايش في؟ العمر لا، الحساب البنكي اكيد لا. اكيد لا، انا جربت. ليش؟ ليه؟ اخذت منه ما زاد. الحفرة، الحفرة. الحفرة. ايش الاختيار الرابع؟ البئر. البئر. ايش البئر؟ كيف؟ لا خلاص الحفرة، الحفرة ثبت. يا ثبت خلاص. خلاص ثبت. والجواب صحيح، ألف مبروك، 100 ريال. كفو، السحور عندي. يعني أنا 25، أنت 25. ليه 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 ليه؟ بعدين نتفاهم. نقدر ننسحب في أي لحظة صح؟ عشان لا لا لا، مو أي لحظة، في السؤال الخامس والعاشر وال15. Okay. فهمت؟ أي. السؤال الثاني، ما هو جمع كلمة أخطبوط؟ حلو. هو هذا مو جمع؟ الحفرة. أخاطب. أنا أظن أخاطيب. أيوة. أخطبوطات. لا. أخاطوب. شوف، أنا أقول يا أخاطب يا أخاطيب. أخاطيب. بس الظاهر إنها يعني أخاطب. شوف، ما هي أخطبوطات. ليش؟ أنا دائما حياتي كلها أقول أخطبوطات. لا لا لا، هذه أنت غلطان. أنت مثال يضرب باللغة العربية. ولا أنا ولا سمعة هذا الشيء أكيد يعني، بس لا لا لا، ما هي أخطبوطات. طيب. هذا الجواب الواضح، بس هو لا. لا، أنا أقول لك. أيوة، أخاطب. أخاطب. هل تتفق مع أستاذ إسماعيل؟ الصراحة لأنه ما عندي جواب حتفق معاه. هو خطيب. طيب يعني تكون أخاطيب. طيب. يعني تثبتون على أخاطيب ولا أخاطب؟ والله. اوف والله، شوف قال ثبت على أخاطيب. لا أنا أسألك، ثبت على أخاطيب ولا أخاطب؟ عشان في ياء. أنا قلت أخاطب. أيوه، تبغى تثبت عليها. أنا قلت أخاطب بإذن الله، بس والله أنا شايل هم. بس كمان بندر خلاص يعني تثبت. يطول، فاهم؟ يعني حيمشي. أخاطب. تبغى أخاطب يعني خلاص ثبت. صحيح. أخاطب. أخاطب مو يعني أخاطبك. قال صحيح، قال صحيح. صحيحة؟ صحيح، قال صحيحة، والله قال صحيح. صحيحة؟ What؟ قصدي صحيح انه اخاطب، بس صح. مبروك، صح. الله. 200 ريال. والله جبناها. تستاهلون 200 ريال. يعني حنتسحر. اي ان شاء الله. السؤال الثالث، مين اللي سرق كمبيوتر الوكيل بفيلم شمس المعارف؟ مين اللي سرق كمبيوتر الوكيل شمس المعارف؟ معن وابراهيم، استاذ عرابي ومعن، حسام وابراهيم، استاذ عرابي وحسام. شوف هذه عندك، لو ما جبتها. هو شوف انا ما اسرق، معروف. هو هيما الله يهديه. لحظة، شوف. أيوة. هو اعطاك اثنين مع بعض، ما ادى هيما. ايوه ايوه، انت الاثنين في الهواء سوا. خلاص انا معاه عشان بس الفلوس. عشان الفلوس بس. مشيها، انت ما تسرق دائما، بس عشان الفلوس. خلاص انا وهيما. انت وهيما. معن وهيما. معن. والجواب خلاص ثبت يعني. خلاص ايه؟ ثبت. اي ثبت، ثبت. قاعد يقول جواب للاسف جواب صحيح. والله انا شكيت، انا عارف ايش شككني. لا لا، حبينا نختبركم في الفيلم ومذاكرين، اهنيكم. كم عندنا فلوس؟ 300. حلو حلو والله، طيبة. اي طيبة طيبة. تبغون ال300 ونقفل الحلقة عادي؟ لا لا لا، شوية شوية الظاهر نقدر يعني، الأسئلة ماشية، الفلوس ماشية إن شاء الله. اي اي، وباقي وسائل المساعدة وكل شيء تمام. طيب السؤال الرابع، نختبر مهارتكم الكروية قليلا. كم عدد الجولات في الدوري السعودي؟ 20، 20، 16، 30، 28. طيب شوف، المفروض معليش ثاني الاختيارات الله يسعدك. طيب شوف، هي الجولات هم يلعبوا ذهاب واياب، معناته ما هو 20، انه ما 10 اندية، يعني في اكثر من 10 اندية. طيب الظاهر شوف هي يا 28 يا 30. 28 او 30. لا انا لا تطالع فيه، انا ما اعرف ولا شيء. بس اقدر اتصل لك على صديق يفهم في الكورة. اكيد نضيع اجابه من مساعدة صديق من هنا. انت شوف قلب فكر بالله يا صهيب تكفى. طيب شوف، نحن نعد الاندية يعني، مع عندك وقت انت، نقدر ناخذ وقت من الحلقة صح؟ اكيد، خذ راحتك. حلوين، يلا عد الاندية يا سمعه. الاربعة الكبار. الله الله، مين هم؟ يا سلام. الاتحاد، الاتحاد، نصر، اهلي، شباب، شباب، اتفاق. خمسة كبار عشان لا حد يزعل. اتفاق، اتفاق. بعدين عندك الفتح. حلو. بعدين عندك الطائي قاعد يلعب السنة هذه اظن. ايوه، والفتح. قلنا الفتح. اليرموك. اي والله. الحزم. عاد نفك كورة؟ لا. لا لا خلاص والله. خلاص لا لا لا، ما فكينا. ما فكينا، ما بس تبغون نحذف اجابتين اندية. لا لا، طب نحذف اجابتين ولا نكلم صديق احسن؟ يا اخي بديت اتوتر انا. لانه اخاف هذا بندريتا يحذف اجابتين. ايوه اللي احنا شاكين. اي تبزرن صح. لا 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 لا، هذا الكمبيوتر انا اضغط. لا لا، الكمبيوتر عندي هو اللي الكمبيوتر مين سواه طيب؟ الكمبيوتر مسجل من قبل المناقشة. من الكنترول؟ اعطيني اسمه. سلمان. ها؟ والله انا اذا تبغون تحذفون اجابتين ما خلاص. لا لا، بنتصل بصديق، مع انه انا كنت شايل هذه الصراحة لعازف. ايش نسوي طيب يا صهيب؟ والله نضمن ال 300. يلا نضمن ال 400. خلاص حنتصل بصديق. مين نتصل؟ Okay يلا جوجل. مين نتصل؟ فك جوجل ايش؟ اتصل. لا لا، ما كتبنا جوجل، ما كتبنا جوجل. اتصل، قاعد اتصل. ماجد العمودي. ماجد العمودي. اكثر واحد يعرف كورة. طيب يلا ماجد. بالله ماجد، بالله كذا. واضح انه يحضر كل مباريات الاتحاد. ايوه عشان كذا هنا. ايوه الله اداه بيزي. اداني بيزي. شكله يتفرج. راحت عليك خلاص. ليش راحت؟ لحظة لحظة. امزح. قل لي عقلي راحت. امزح. فين جوالي انا؟ عندك ماجد زي ماجد العمودي. ايوه عندي واحد زي ماجد العمودي. لقيت احد. مين؟ يلا. خالد عبدون. يلا يلا. خالد عبدون خلاص. هذا جيد. يلا خالد عبدون. هذا واضح انه متابع اتحاد. يربح المليون، يعني فاهم الموضوع قديش خطير؟ طيب الدوري السعودي كم جولة؟ الدوري السعودي، الدوري السعودي يا طويل العمر 30 جولة. 30 جولة. 30 جولة. متأكد يا صدوق؟ 30 جولة. متأكد؟ 30 جولة صح؟ الدوري السعودي؟ هم 15 فريق؟ 30 مباراة، 30 جولة. هم 15، هم 15 فريق صح؟ خلاص انتهينا. 16 فريق. 16؟ كيف 16؟ يعني 32. لا. كل فريق يلعب 15 مباراة. لا. اي صح 30. صح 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 صح. والله بغينا نجيب العيد احنا. كفو صدوق. في السحور. خلاص اجيب الفلوس وانا اكلم. هذه ال100 لك. لا حبيبي 100. مع السلامة. شبكة شبكة. الو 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 الو. طمع في اكثر من 100. يعني ثبت على 30. ثبت 30. إجابة صحيحة وألف مبروك 500 ريال. يا رب ما يسألنا كورة مرة ثانية. الحمد لله باقي لنا ثلاثة وسائل مساعدة لسه. الحمد لله. هذا مو صديق ترى، مو صديق. هذا مو صديق، هذا نكرهه ترى. معرفة قديمة. ما مو صاحبنا، مو صاحبنا. اتصال بواحد. طيب السؤال الخامس على 1000 ريال، في أي عام صدر أول فيلم لآيرون مان؟ 2008، 2010، 2005، 2007. قلت لك نكلم براء دحين، ما سمعت الكلام. طب لحظة لحظة لحظة، ايش؟ أيوه. بنرجع للوراء. انا ذاك اليوم قعدت اعمل كذا بحث بسيط. حلو. لما نزل Dark Knight ما كان نزل ايرون مان، صح؟ Dark Knight 2008. Dark Knight كان 2008. ايرون مان لسه، ايرون مان ما كان نزل. حلو. وهو بعد 2008، هذا اللي فهمته منك، هذا اللي انا يعني استنتاجي البسيط. حلو. فاعطينا التواريخ اللي انت اعطيتنا هي. 2005، اعطيك بالترتيب: 2008، 2010، 2005، 2007. ولا يعني كلها قبل يا صهيب. ايوه بديت انخ في 10 بس. لا، في 2008، في 2010، في 2005، في 2007. طب انت اسمعني، يحاول يقرا وجهي. انا قاعد، هذا لغة الوجه. تبغى اعطيك تلميح؟ اعطينا تلميح كذا، تلميح كذا بسيط. انت متاكد من يعني Dark Knight موعد اصداره؟ اي Dark Knight 2008. Dark Knight 2008 الا 8 شباب. يعني انت متاكد؟ بس اقول اذا الاجابة 2008 ظاهر. تثبيت؟ لا انا احنا تثبيت. ها؟ احنا فهمنا. تثبيت. ثبت ثبت تثبيت تثبيت. الف مبروك، الف مبروك. يا عمي من اول اعطينا اسئلة افلام، هذه الاسئلة اللي احنا ندي الاجابة بسرعة. يا سلام عليك، يا سلام عليك. السؤال السادس سؤال كروي. السؤال كروي. اعطينا كروي، اعطينا شيء خارجي لو تبغى، بس مو مرة كمان تروح البرازيل. أي. من اكثر لاعب فاز بالكرات الذهبية؟ هذا عندي، هذا صهيب قدس، كريستيانو، محمد صلاح، ميسي. هو شوف، يا كريستيانو يا ميسي، صح؟ اخص عليك. وصهيب. اخص عليك. ما انت فزت بكور ثانية. ايوه صح، كور تضيع، كور كباب نيرو. لا لا، هو ميسي. ميسي؟ ثبت ميسي. متأكد ما تبغى تستخدم وسائل مساعدة؟ خلاص احنا عندنا شايلين الثلاثة كلها للمراحل القادمة الصعبة، ترى لا تقعد بتحاول تخلينا نستخدم. طيب يعني تثبيت، ها؟ ثبت ان شاء الله. وللاسف اجابة صحيحة. 2000 ريال. شو الحركات هذه يا اخي؟ اسمع، ارجوك ارجوك لا تسوي كذا. هو ما اعرف انه انا عندي قلب. انا حسيت لا لا سمعة يضربني كذا، انا في بالي الموضوع. يا الله، هو مو فاهم، مو حاسس فينا. راح اخففها، راح اخففها. خففها خففها. طيب مرة. اسماعيل، كيف انت يعني ذوقك في الفن، الموسيقى وكذا عندك يعني ولا؟ ما احب اتكلم عن نفسي. ايوه، بس انا عندي شهادة ترى. شهادة؟ شهادة. ما شاء الله تبارك الله. من غنى أغنية، من غنى أغنية اسمع حياتي؟ اسمع حياتي. ايوه. حكم. من جد والله، من جد عارفين. خلاص احنا المليون. طيب. جايينك. Wow والله حيجيبون المليون. طيب اعطيكم الخيارات احتياط. طبعا. اعطينا ايه. طاهر الإحسائي، عوادي الجوهر، طلال مداح، محمد عبده. ابو عبد الله. مين؟ مين ابو عبد الله؟ طلال مداح الفنان الكبير. متأكد اخوي اسماعيل؟ يا عمي شهادة يا عمي، هذا الاختبار اللي جاله لما وقعوا له الشهادة، انا متأكد كنت حاضر قاعد اتفرج زي الماستر. والله إجابة صحيحة مع شهادة الاحترام والتقدير والتميز والتفوق. 4000 ريال. يا رب يا رب. عيديات 5 سنين هذه والله. لا لا أكثر. أكثر؟ بإذن الله حنوصل للمليون، أنا شميت ريحة المليون. بإذن الله، بإذن الله. السؤال الثامن. Game of Thrones. ايوه. 8 مواسم مأخوذة من رواية الجليد والنار، انتم عارفين يعني. صح، اخيس موسم الثامن، ثبت. يا سلام يا سلام. هذا السؤال صح، بس لا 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 لا. فالسؤال هو كم كتاب يوجد للرواية؟ هل هي 4، 7، 5 أم 6؟ هذه عندك. كم كتاب وليس موسم؟ قلت لكم 8، وأبغى كم كتاب، مو كم كتاب اقتبس، أبغى الكتب. مجموعة الكتب حقت الجليد وال نعم. صح؟ نعم، الجليد والنار. نعم. أنت كم قريت؟ هي مجلدات كانت، ما هي كتب. صحيح. بس صح؟ هي مجلدات، هي. صحيح انها مجلدات. طيب جبنا نص الاجابه. لا وابشرك كمان، المجلد الاول اسمه Game of Thrones، وهو اللي اخذوا عليه اسم المسلسل. الثاني هي اللي هي Song of Ice and Fire، وهي المجلد الثاني. يا سلام، الاجابه صحيحه. اعطينا الاجابات. الإجابات 4، 7، 5، 6. 4 قلت كذا، قال 7، 5، 6. عند 7 سوى. لا أنا شفته قال 4 كذا، بعدين 5، 6 كذا رماها. 7. أيوه. لا تنسون عندكم باقي مساعدة. بس هذه نبغاها بعدين الله. شوف اسمع صهيب. احنا. أيوه أيوه. شوف اسمع. ايوه أنا لو تحطه بعدين في الفيديو اللي top 5 gaming افضل YouTubers تحطني الاول، انا مستعد اعطيك اتصال بصديق ثاني. حطه حطه دحين، حيحطك. لو ما حطك اكيد. اكيد بيحطك، خلاص حيحطك. بس انت اعطيني مين الاربعه اللي قبلك بيوافقوا على الترتيب وابشر. انا اهم شيء الاول. انت الاول وحط الاربعه اللي بعدك. يا اخي والله خلاص يعني انا احطهم كلهم. Let's go. ما شاء الله، وعنده بيوزع ملايين في الشهر الفضيل يعني. ما شاء الله ورجل. صحيح. فخلاص يعني كذا تمام. خلاص اعتمد. طيب الاجابه هي نتصرف في الموضوع. بس قول لنا الإجابة خلاص. لا، أعطيك مساعدة اتصال بصديق. يا أخي أصدقاء، ما عندي أصدقاء أنا. ما حد يقرأ، ما حد مثقف. قاعد يعطيني busy قبل شوية. ندق على براء عالم. براء. براء أنا. أيوة براء، براء fan أكيد عارف. قول له كم كتاب للرواية مو كم اقتبس. خليني أنا أتصل عليه، يمكن ما يرد عليك ترى. يفكرني أنا يمكن عندي فلوس كذا ولا شيء فيرد علي. يفكر شغل فيرد بسرعة. ما يأتي. احنا في السؤال الكم بس يا بندر؟ السؤال الثامن، فهمت؟ ثمان مواسم، الثامن. سؤال على المليون. اي 15 اخوي. ولد، لسه باقي سبعة. يا أهلا وسهلا. يا أهلا وسهلا براء، أنت الآن معايا في مسابقة من سيربح المليون، حلو؟ وأنا اتصلت بك كمساعدة. طيب جميل، حلو. ايش وأنت فيلمر يا خوي، ما في وقت فيه، ما قال لي 30 ثانية فنقدر نسولف عادي يعني. لا 15. ايش 15؟ لحظة لحظة لحظة، فجأة يقول لي في وقت. الزبدة يا خوي، الحين Game of Thrones، عاد انت يعني خبرة في Game of Thrones. ايوه. تعرف انه هو من مجلد اسمه The Song of Fire and Ice؟ لا تحكيه. كم كتاب، كم كتاب؟ هو نعم The Song of Ice. لا لا لا. ايوه. قول رقم. ما اقول. okay. السمعة خايف الفلوس تطير يا براء. انا ما اعرف كم بالضبط، ولكن اعتقادي اللي ممكن جدا يكون خاطئ انها 6 وفي واحد سابع حينزل او شيء من هذا القبيل. لا ايش يعني، يا 6 يا 7؟ يعني لا 6 ونازل السابع يقول. وممكن يطلع كلامي غلط يعني. يعني ممكن يكون 7 والثامن جاي في الطريق مثلا. الله يعطيك، والله تصدق يا اخي انه مرة انبسطت بمكالمتك. مفيد مفيد. شكلها 7 يا صهيب. خلاص يا براء، احنا ترى بس احب اقول لك انه احنا حنعتمد عليك، ولو طلع الجواب غلط وينقطع الاتصال. اسمع، هي ما بين 5 الى 7، فانتوا بالله عليك هذه الاجابات كلها بين 5 الى 7. خلاص خلاص براء، الحين احنا بنحاول وابشر، حبلغك. حبلغ منك كل الفلوس. 1000 كم هي وصلنا؟ 7000. 4000. ونبلكك. يلا يلا براء، دحين خلينا احنا بنركز في الإجابة. يلا يا سيدي. يلا. طيب شوف، براء يقول انه 6 والسابع جاي في الطريق، فانت ما قلت لنا هل تبغاها باللي جاي ولا باللي بدون، يعني تفرق، فاحنا حنثبت على 6 خلاص، بس لو طلع 7 فتحسب لنا هي صح. طيب. لانك انت ما عرفت ما اعطيتها، خلي يطلع الاجابتين. لا هو فيلمر اكيد فاهم يا بندر. ايوه اكيد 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 اكيد، بس انا يعني شوف، هو الكتاب نزل ولا حينزل؟ لسه. إذا نزل لازم تحسبه. إذا نزل نحسبه؟ هي 7. أيوه 7. إذا ما نزل لا تحسبه. من جد ما المفروض 7. هو وجهه كذا سوى. لا إذا ما نزل لا تحسبه، أجل 7 خلاص. واضح. خلاص يعني 7 تثبت. نثبت خلاص، هو قال نثبت، قاعد يقول لي ثبت روح. 7 7. ثبت خلاص. إجابة صحيحة، 8. الحمد لله. كفو فيلمر، معلوماته كلها صح. أنا حنازل على السحور. في أي سنة تم إطلاق النسخة الأولى من موسم الرياض؟ بما إنك يعني أنت اختتمت وقفلت العدادات وكذا، فأكيد عارف يعني الموسم. فأنت عارف يعني أول موسم للرياض. نعم، 2019، 2020، 2022، 2021. 20 كان 22 لا، 21 لا، 20 كورونا، 20 كورونا، 19. بس فجأة سيري دخلت في الهرجة. ثبت يعني، ثبت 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 خلاص. 19، احنا قلنا 19، هي بإذن الله 19. والله الصراحة أهنيكم، إجابة صحيحة. والله الحمد لله. الحمد لله. وصلتم إلى 16000. يا الله، 16000. يا الله، 16000. والآن مع السؤال العاشر، وهذا راح يختبر مهارتكم يعني في الذاكرة وفي نفس الوقت التاريخ. يقول لك قرية، هذا ممكن أنا أغلط في النطق بس أقول لكم، يقول لك قرية القصار موجودة من العهد. قرية إيش؟ القصار. القصار، صح؟ قرية القصار، القصار، أيوة قصدي القصار. أيوة موجودة من العهد. النقطة ناخذها. العثماني، العباسي، الأموي، الروماني. هذا السؤال مقتبس من توب 5 أجمل مواقع طبيعية ما تتخيل إنها في السعودية. شوف كيف جابها، أحرجني كذا، عرفت؟ أي. معناته في سلمان حتى في توب 5. واضح صايب بس قاعد يقرأ. الزبدة. لا بس فكر فكر يا صايب، عندك. قرية القصار، أنا فاكر الاسم، بس هي هل هي من العهد العثماني، العباسي، الأموي، ليش؟ الروماني. الأموي، الروماني. شوف أنا ما أعتقد لا الروماني، بس العباسي والأموي نص نص. العثماني أنا أعتقد، بس كمان شاك. أنا أشوف إنه حان الوقت إنه تستخدمون يعني حذف إجابة. خلاص نحذف الإجابتين. أنا رأيي نحذف لأنه السؤال صعب تاريخي. بس حيحذف لنا الروماني والعثماني. لا لا لا، الكمبيوتر، احنا واثقين في الكمبيوتر. لا الكمبيوتر أنا ما لي أي دخل. احذف خلاص يعني وتوكل على الله. نحذف. الكمبيوتر. الكمبيوتر يحذف أولا العباسي وثانيا العثماني. حلو. أجل الأموي. خلاص الأموي. توكل على الله. الأموي. الأموي ولا الروماني؟ باقي هذه الاثنين. الروماني لأنه كيف هي اسمها شكله عربي. ايوه صح. القصار. طيب أنا قلت لك من أي عهد، ما قلت لك الاسم سعودي ولا لبناني. توترنا. الأموي. الروماني، أنت قول الأموي أنا أقول الروماني مع بعض. واحد اثنين ثلاثة. الروماني. لا لازم. لا لا. طيب اسمعوا، ألعبوا حجر ورقة مقص واللي يفوز يثبت. خلاص يلا. المشكلة حظنا أزفت من بعض. خلاص أنت حط، نقول الروماني. يلا. الظاهر إنه الروماني. يلا. أنت الآن الروماني، أنا الأموي. يلا. حلو. عجل. أيوه يلا. خلاص الروماني. لا خلاص. ثبت خلاص. ثبت ثبت. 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 خلاص الروماني. والله إجابة صحيحة. كيف كذا يا أخي؟ كيف؟ الحمد لله. أنا ماني فاهم ولا شيء بس مبسوط. أحلى شيء إنه أنا اللي فزت، المفروض أموي، بس خلاص قلت روماني لأنه هو الظاهر إنه ما مشى لنا. بس هذا يا صهيب. أيوه يا صهيب، هذا ترى أيوة. أسلوب خطير يسمونه ال reverse psychology. أيوه لا لا صح، هو هذا. أنا هذا دائما أنا نستخدمه في هذا. الله يسعدك، الله يسعدك. ما شاء الله عليكم. من 32,000 ريال، يعني رقم مو بسيط. الحمد لله. وتفصلكم 5 أسئلة عن المليون. الله الله. السؤال 11 هو لغز. طلعنا شوية عن الثقافة. يقول لك ما هو حامل ومحمول، يابس ومبلول؟ السيارة. حامل ومحلول، يابس ومفتوح. دقيقة دقيقة. حامل ومحمول يعني حامل ومحمول بالعربي. وبعدين حامل ومحمول. ايوه. والثانية يابس ومبلول. اعطينا أيوه. الاختيارات دحين احنا نشوف الاختيارات ايش اللي يركب هنا، عرفت؟ ايش اللي أيوه. يابس. ايوه. ايش اللي كوب الماء. ايش هو؟ السيارة. كوب الماء، السيارة، الجسر، القارب. لحظة لحظة لحظة، هو القارب حتى الآن لأنه هو محمول من الماء ويحمل. والجسر، الجسر حق نيويورك. الجسر حق ايش دخله مفلة هو مبلول؟ ليش يكون مبلول يعني؟ لحظة. لأنه عند على البحر في حامل ومحمول مبلول. هو فعلا ايوه يحمل السيارة صح؟ أيوة يحمله البحر. يابس. يابس ومبلول، ما هو مبلول. دقيقة. يابس. السوق هذا. والله تصدق ممكن مع الأمطار ينبل. ليه بيدافع عن الجسر؟ بس ينبل مع الأمطار يعني، يمشي ترى. ماشية ترى. طب غير وش في غير اختيارات؟ هنا كوب الماء يقول لك. كوب الماء. لو أنت ماسكه، ترى ليه بنصعبها؟ لحظة، ليه قاعدين نصعبها؟ كوب الماء قاعد تمسكه وهو فيه يحمل يابس من برا ومبلول من ومبلول من جوا. والله كلها تمشي. تسوقها أنت بندر، أنت واللغز حقك هذا، الإجابات جميع ما سبق. غيظني. حامل ومحمول، يابس مبلول. طيب حتى الآن كوب الماء صح، الجسر ممكن صح. السيارة هي اللي أبدا لا. السيارة هي اللي الخيار الغبي اللي موجود. السيارة حامل ومحمول. أيوة. لا، okay، لا، صح. لا. مين يحملها بالضبط؟ لا، لا، بس هو ما قلت أنت جسر نيويورك، أنت ما حددت، قلت جسر، صح؟ الجسر، صحيح. أيوة، لا، الجسر مو أي جسر، الجسر مو شرط يكون محمول. صح. فهذه لا كمان. تدري بيني وبينك، ها؟ هي يا الكوب يا القارب. ايش دخل بيني وبينك يعني؟ هذا بعدين. طيب، ولا في الخير. أنا في الفن. يعطيك العافية والله. يعطيك العافية. يعني الحين نبغى المليون يا أخوي. فموضوع ثاني هذا. طيب، إيش قلنا؟ خلاص، القارب يا صاحب شكله. عندي إحساس. القارب، إيه، لا، لا، خلاص، نثبت على القارب، لأنه كوب الماء مو شرط أحد يحمله، ممكن تتركه. بالضبط. فاهم؟ ممكن يعني تشرب كذا. اي، صح؟ لا، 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 ما حد يحمله، وبالتالي ممكن يقعد. القارب لو كنت تاركه مو في البحر ممكن ما ينطبق، فبالتالي اللغز ما هو راكب صح يا خويي، بس احنا حنقول القارب. لأنه دائما الأجوبة حقت الألغاز تجي لغة عربية فصحى. ايوه، ما يقولوا كوب الماء، خلاص. هذا صح. الحمد لله. تحريات كلب. تحليل، 1200. تحليل. تحليل من الزبالة. صح. بس في النية. السؤال 12، ما هو أصل الفول المدمس؟ مصر، السعودية، العراق، سوريا. الفول المدمس. أنا أحسها الفول المدمس اسمها، مش الفول. الفول المدمس. أيوة، هذا مو سوري. لا، لا، كيف سوري؟ هذا كان الفول المدمس. الفول المدمس. Okay. طيب، فأنتم فكروا، خذوا راحتكم، شوف. لا، بس ما هي السعودية، ما هي السعودية. لا، السعودية ما هي السعودية، ما هي السعودية. لو في السعودية كنا نعرف. اي، كنا حنعرف بالراحة يعني. صح؟ اي، على الأقل كان أبوي وليه ما بيرد على؟ قاعد يشوف غباء. قلنا الإجابة الصح، بس قاعدين نستهبل احنا. أتوقع هو كذا قاعد يقول. ساعدنا يا أخي، الله يساعدك. طيب، ايش أنا قلت الشحتة مو دحين، نشحت بعدين قرب المليون نبدأ نشحت. والله أنا خلاص 64,000 مرة حلوة. طيب. طيب، ايش تبغون تثبتون؟ خلاص نثبت مصر بإذن الله. مصر بإذن الله يا رب. وأتوقع يا شباب هنا وصلنا نهاية الفيديو. لحظة، لأن الإجابة صحيحة. الإجابة صحيحة. يا أخي ترى قاعد تخاطر يا بندريتا، بندريتا. قاعد يلعب أعصابي لعب. بدأ كذا وسحب علينا، راح هناك للناس السلام عليكم خلاص. ليه؟ وصلتم إلى 125,000. اللي هو رقم ما قد وصلت. وأتوقع يعني من الآن الأسئلة راح تكون أصعب، لأن يعني الوضع يعني خطير جدا. يلا. السؤال 13، ومتبقي لكم وسيلة مساعدة واحدة وهي مساعدة. ما هو ثاني أطول سور في العالم؟ حلو. سور الصين العظيم. حلو. جدار برلين، سور الهند العظيم، سور تارودان. الأخير إيش؟ تارودان. هارو. حسيتوا إنه هو ده الإجابة الصحيحة؟ لأنه هو مضطر يقوله، مضطر يحطه في القوائم، فلازم يقوله. ولا كان جاب سور كذا زي ما قال سور الهند، تعرف كيف رمى كذا سور الهند، هذه إجابة باين غلط. ايوه. بس قال هذا هارو كذا بصعوبة، بس هو لازم يقول. يا أخي لا، النطق صعب. اي بس لازم تضيفه في اللعبة. ايوه صح؟ عشان ليش؟ لأنه هو الصح. قولوا مرة ثانية. قولوا مرة ثانية. تارودانت. لا شوف، هو سور الصين العظيم المفروض هو أطول سور. ايوه. صح؟ وبرلين حاجز. برلين حاجز وانهد وما ادري ايش صار فيه خلاص، صح؟ ايوه. اوف، يعني خلص انهد؟ ما اعرف انهد ولا هو خرموه، ما ادري ايش سووا فيه ايام المانيا الجنوبية. طيب. والمانيا الغربية. طيب يعني معاك سور الهند العظيم والتارودانت. سور الهند العظيم، حتى ما قلت اول العظيم، انت قلت اول سور الهند وخلاص. لا قلت سور الهند العظيم. لا قلت الهند العظيم. خلاص اجل تارودان. تارودان حتى انا ماني عارف هو انت بتقول تارودان او لا، بس اتوقع تارودان اللي هو هذا. فين موقع تارودان يا بندريتا؟ والله ما ادري. حتى احنا ترى مجاوبين كذا بس. تبغون تثبتون يعني؟ اثبت. طب ليش قلت تثبتون كذا؟ ليه تسوي بوجهك كذا؟ قلت تبون تثبتون؟ لأنه لازم الاثنين يثبت، مو واحد بس. لا دقيقة. عشان لو جبت العيد. أيوة. مثلا اسماعيل ياكلها معاك، تعرف في الهند يقول لك اذا الزوج مات ذا تدفن معاه الزوجة. فهمتك. فلازم الاثنين يعني يثبتون. لازم الاثنين. الهند في سور الصين، في سور الهند العظيم اسمه كذا الظاهر فيه يا خوي. من وجه من هرجة بندريتا هذه الغريبة الظاهر فيه يعني. اجل خلاص نبدأ بسم الله، نقول سور الهند العظيم. العظيم. وعلى راسي يعني إجابة أخيرة. الهند. إجابة نهائية، يلا ثبت الهند. وسور الهند العظيم إجابة صحيحة. يا شيخ الله يسعدك ويوفقك. شو المعلومة لأول مرة؟ آمين يا رب. ليش؟ لأنه ثاني مركز. سبحان الله، شوف كيف الحكمة. ومن هنا نفهم. صح ولا لا؟ صحيح، الله يعطيك العافية. بس ما كنت تعرف إنهم بياخذوا الاسم حق الأول يعني. والله برنامج. والله كذا شيل ودي. ما في. أنا بتعلم، أنا قاعد أتعلم والله. أنا تعلمت أشياء. هو هذه الفكرة من البرنامج. هو ما في فلوس. لا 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 تخرج، لا تخرج، لا تخرج ابدا. لا هذا حنمسك فيك مضبوط ابدا. هذا لا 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 لا. طيب السؤال ما قبل الاخير، مع تبقى وسيلة مساعدة واحدة. ما هو طعام ساشا المفضل من هجوم العمالقة؟ يا الله يا عمي. لا لا الخبز. يعني... ايوه. اللحم. ايوه. البطاط. ايوه. الكبسة. طيب هي ما هي الكبسة، وانا فاكر انها هي كانت تشتهي اكل كثير للامانة، من زمان ما شفت. جميل. اخر season ما كملته. جميل جدا. بس كانت تعشق اللحم، انا هذا اللي اذكر. ما كانت كذا، كان في تشبه هذه العظمة اللي فيها اللحمة دي كذا جيري تعرفها كذا. اي الفخوذ تضرب فيها. ايوه. فخلاص اللحم ثبت. ما تبغون تستخدمون وسيلة مساعدة أو حاجة؟ لا لا، شايلينها للأخير. باقي آخرة. شايلين الثلاثة كلها للأخير يا حبيبي، آخر سؤال بنستخدم الثلاثة كلها مع بعض. كيفك؟ أنا أقدر أثبت لك الإجابة اللي تبغى، لكن لو خسرت وباقي لك وسيلة المساعدة هذه خسارة. صحيح متأكد أنت من اللحم هذا؟ طيب لحظة، الحين يا أخي أنا قلت لحم يا أخي، دقيقة دقيقة. الحين انت قاعد تقول لحم وخبز وكبسه، كبسة سيبها على جنب، ايش في غيره؟ وفي بطاط. بطاط؟ لا ما هو بطاط، ما هو بطاطس وما هو خبز ولا كبسة ولا خبز. لحم. لحم. صحيح. لحم. لحم ان شاء الله لحم. بندريتا لحم. ما تبغون وسيلة المساعدة؟ بندريتا لحم ولا؟ انا اذكر يعني وسيلة مساعدة لا افقع راسك. لا يا شيخ. لا اله الا الله. انا معلوماتي كذا ليش حاسس في يعني معلومات؟ المفروض اكل. شوف. طيب، انا راح اعطيك تلميح، اعطيك تلميح واحد وخلاص. لا تعطي تلميح، لا تعطي. عشان السؤال الاخير تبغى تستخدم فيه الذا بكيفك. حلو. تبغى تستخدم فيه المساعدة بكيفك، بس انا اعطيك تلميح واحد. هذا الشيء او الاكلة مشتركة بيني وبين الشخصية. بالله؟ مشتركة بينك انت وبين الشخصية كلها؟ نعم. ما شاء الله ما شاء الله. بس لا، انا نحف صح؟ اي لا، نحفان. والله نحفت، ما شاء الله عليك. نحفان نحفان. الله يخليك. قاعد يلمح ورا. الله يسعدك والله، الله يسعدك والله. قاعد يلمح اشياء ورا الظاهر يا شيخ. لا هو عرفت عرفت، خلاص انا عرفت الاجابة، عرفت. في أيوه. المقدمة حقتك كذا في البطاطس، وانت تحب البطاطس، بطاطس صح؟ تحب البطاطس ساشا. متى انا ما ثبت. هل انا ما بتفرج؟ ثبت. انت تحب اللحم، هو يحب اللحم. ايوه هو يحب اللحم، عشان كذا شكل. هل انا كنت اتخيل، هل لخبط Attack on Titan مع Tom and Jerry؟ غالبا. كيف؟ شوف الاجابة، ثبتنا البطاطس، تمام؟ حلو. بس يعني ابغى اعطيك معلومة، اللحم هي تاكله كان، ايوه، بس المفضل عندها يعني حاجة ثانية يعني. والبطاطس إجابة صحيحة، انكم وصلتم الى 500,000. وباقي لكم السؤال الأخير مع وسيلة مساعدة واحدة. الله الله. وهذا السؤال يعني ممكن شوية صعب، وممكن تتذكرونه easy ويجيب مليون بالراحة، ما أدري الصراحة. يا رب. السؤال، سؤال المليون. في أي حلقة من سلسلة تصبيرة عصب فيها اسماعيل على فارس؟ والله افتكرتها بس. ايوه ايوه. واحد، ليش 2020 افضل سنة؟ اثنين، كيف تبيع روحك؟ ثلاثة، تم قصف الجبهة. أربعة، مقلب جبنة بيبي. يا الله. هذه عناوين الحلقات. انا اللي افتكره، انا عصبت عليك. أيوه. كثير برا الكاميرا. امزح امزح امزح. بس اللي افتكره كيف تبيع روحك للشهرة. في واحدة اللي فارس المقدمة جلس يقول كذا كأنه هو صوت ال comments او. أيوه. صوت، حتى قلت له انا انه ليه ما كتبتها في ال thread في تويتر، بعدين انت فصلت على لما اي هذه اذكرها. هزأته هزأته، بعدين انت قلت ايوه اجلد ايش. ايوه هي هذه. هذه شيء كيف تجلد روحك للشهرة. ولا بس مو حاسسها مقلب اسماعيل، مو اسماعيل عصب فيها على. ايوه حاسس ولا مقلب جبنه بيبي انا، بس ماني هو مين قصدك عصب، انا ولا صهيب؟ انت مو صهيب، انت عصبت على فارس. ايوه لما قلت لك ايوه اجلد، وبعدين انكسرت الشاشة. كاننا خرجنا من ال fourth wall. والله احسها كيف تبيع روحك. متاكد؟ يا في جمهور، عندنا وسيلة مساعدة، في جمهور. صح. بالضبط، في جمهور. بس ادخل لي وسيلة المساعدة. تبغى تستخدمها خلاص يعني؟ ان شاء الله. طبعا. ليش يعني باخذها معي؟ طيب البيت؟ ليش ابغى بصعوبة يعني؟ طيب ازع ازع. يلا راح يستخدمون وسيلة المساعدة، وصهيب راح يكتب تغريدة في حسابه في تويتر، ونشوف تصويت الجمهور. واللي التصويت اوف والله مختلفين مرة ترى. ما شفت ايش صار. حدث حدث. ايوه والليل. يا لهوي. ولا كذا مقسم مشكل، واحد سندوتش مشكل شطة كاتشب. يعني ما في اي شيء. بس الاكثر، شوف أربعة، الاول ما هو الاول انا متاكد، بس شوف 25 25 26، مقلب جبنه بيبي 26. وائل انت ما صوتت يا وائل؟ ما ادخل صوت يا اخي، ما ادخل صوت. طيب اسمع اسمع، انا عندي لكم مساعدة أخيرة، بس ما لي دخل لو ما تجيبوها. اوف. يمديكم تسألون اللي عندكم يعني. اللي عندي هنا ولا؟ ايوه اللي عندك قدامك، من قدامك؟ في وائل وعبد الحميد. عبد الحميد. يلا اسألهم. نسألهم. ايوه. فاكر السؤال انت ولا انت فاكره او تعرف السؤال؟ فاهم السؤال؟ يقول لك متى اسماعيل فصل على فارس، الفصل اللي اداله كذا قال له ايوه يا شيخ اصلي عليك. ايه اصلي عليك يا شيخ. ايش بهالنسبة؟ ايش فيها النسبة تغيرت؟ قاعدة تتغير. ايوه شوي، ايوه زاد التصويت. وقاعدين يقولوا ليش 2020 افضل سنة؟ هذه 2020 افضل سنة، هذه الحلقة الأخيرة. ايوه فما هي هي، انا متأكد ما هي. مستحيل. الظاهر تم قصف الجبهة، ممكن عشان فكرة انه انت جلدت فارس، انه ايوه يا شيخ اصلي عليك. هو في حلقة كذا اصلا؟ ايوه في حلقة تم قصف الجبهة الا اللي هي ايش فيها؟ ايوه الثالث خيار تم قصف الجبهة. والله سؤال المليون والله. والله سؤال المليون من جد. سؤال المليون. لعبها صح البندريتا. تم قصف الجبهة هي اللي هو ندمت اني فصلت عليه. طب اسمع خلاص، احنا يعني واحد من الشباب هنا اللي اسمه وائل ما قوقلها للأمانة، قاعد يقول لي هو شاكك في تم قصف الجبهة. فأنا ما ملت لها الصراحة، افتكرت الحلقة ومنطقي. أيوة. انك انت تفصل عليه لانه هي عن قصف الجبهات. ايوه اجلده قلت لي، فاهم؟ فانها لايقة تم قصف الجبهة، فنثبت على تم قصف الجبهة ان شاء الله. انا ندمت اني عصبت. طيب التصويت متفاوت، هذه النسب يعني زي ما انتم شايفين، ولكن قرروا انهم يختارون الخيار الثالث ويثبتون تم قصف الجبهة. وهذا سؤال المليون، مو يعني حاجة بسيطة. فهل تم قصف الجبهة إجابة صحيحة أم خاطئة؟ يا أخي ما ندري. هل هو صحيحة ولا بس؟ إجابة صحيحة أم خاطئة؟ نشوف. لا قاعد أفكر، قاعد تقول إجابة صحيحة يا أخي، لا تقول إجابة صحيحة، لا تقول، قول إجابة صحيحة أم خاطئة، لا تقول كذا يا أخي. خلاص قول. طيب سؤال المليون، سؤال المليون وإجابتهم شيء محير، ولكن راح نعرف الإجابة بعد الإعلان. إعلان إيش؟ إعلان إيش؟ ما في إعلان والله، بس أطول. راح نشوفكم بعد العيد. تعال ننزل ال part الثاني. تعال لا لحظة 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 لحظة. دوبنا نقول ولد كويس. إجابة خلاص خلاص ما قصرتم، الإجابة خاطئة. أفا. تم قصف الجبهة. والله تم قصف الجبهة. لحظة، الإجابة خاطئة. جمعناها. لحظة، الإجابة خاطئة، الإجابة خاطئة، ولكن تذكروا أننا في شهر إبريل، وإبريل مع في شهر رمضان. يا طفل يا طفل. ابى اغير الاجابة، مقلب جبنه بيبي. هذه قد ثبتت انت خلاص. لا مو انا قصدي هنا المقلب جبنه بيبي، هذا هو البيبي اللي قدامك، هذا هو، عرفت ولا ما عرفت؟ الإجابة صحيحة، وألف مبروك المليون ريال. مليون ريال. الله يسعدك. سيتم تحويلها. ايوه. يعني في الوقت المحدد، بس انا عندي في البنك يعني الحد 500 في اليوم. ما عندي مشكلة، اجيك انا اسحبها منك 500، ما عندي مشكلة. يومي. كل يوم، بس انا في مرات احتاج التزامات يعني يومية وكذا. حبلغ عليك ويسوي لك ايقاف خدمات. انا الا الفلوس جدي. مرة مرة ما عندك. ما في. خلاص نروح انا وانت البنك سوا ونسحبها ان شاء الله. ما في مليون؟ في ما عليك فيه. طب حق السحور ان شاء الله شيء موجود موجود. شوف شوف في 100 دحين، خذها والباقي بعدين ان شاء الله. خليها 150 كذا، تعرف واحد اللي انا هذا اللي دقيت عليه وعدته. هذا بياخذ 100، هذا شايل 100. خلاص 50، 25، 25. لا 50 هو انا. أيوه. انا 50، سمعه 25، وخويه 25. انت اللي اتصلت عليه، هو اللي ورطنا. شوف انا براء اتصلت عليه، انت قلت شوف يا اخي انت قلت لي مو صاحبك. نختلف. قلت لي مو صاحبك، بس خلاص بعناه على المبلغ هذا. بيعه هو معاه. طيب خلاص خليها 200 وخلاص، خلينا انت كريم، احنا خلاص 200، 100، 100 اخر شيء، ما اقدر ازيد. خلاص انا حاخذ ال150، انت لك 50، بالله مشيها كذا طالما صعب. والله استمتعت معاكم يا جماعة، والله مرة مرة احبكم، مبسوط ان يعني شرفتونا في القناة. ويعني انا ترى متابع، يعني fan شديد. والله احنا اللي fans يا اخي، والله مرة fans ومتابعين يا اخي. وابشر بسوي قائمة top 5، ترقبها ترقبها، خليها في تصويت الجمهور، بوريك انا. لا لا، شفت الجمهور حق المتقلب هذا اللي كذا يعطيك 5 ويعطيك كذا، هذا هو. الله يسعدكم ويعطيكم العافية، ونشوفكم ان شاء الله يعني مع السلامة. في مليون ثانية، مليون ثانية. وزنك ذهب، لعبة وزنك ذهب تعرفها؟ نعم. ممكن نلعبها. تيجي توزن انت في الميزان واسماعيل ياخذ وزن اسماعيل. لا لا وزني. اقعد اكل بطاطس. الله يعطيك العافية، ما قصرت.